اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة
افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمالنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء وأصلح لنا الدين والدنيا والآخرة. اللهم في صباح يوم الجمعة افتح لنا أبواب رحمتك وأسبغ علينا نعمك واغفر لنا ذنوبنا ويسر أمورنا واشرح صدورنا وبارك لنا في أرزاقنا وأعمارنا واجعل هذا اليوم بداية لكل خير ونهاية لكل هم واستجب لنا الدعاء